بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. Welcome to Halhal Media 68. Here we share our policy with full clarity and transparency, with complete commitment to respect and providing useful and safe content for everyone. Don't forget to follow us and subscribe to the channel. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا وردة يا عاشقها أحبتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخطاتلتينا حلحل ميديا 68 أبتاز حلفتنا محمد برهان حسن ناي الجمامرة ناي حركة ويكا من قصقاص حرنة إثراء بترخا ناي محمد برهان حسن نيرا نسا 17 كفال نيران عاودينا الجخاء بقرمدهن زقرقس زبل أبال ثورة وايتوز نبري نشتي مصحف صحيفون أو حونا يكونتن ناي عين مسكر التاريخ ثورة إيترا تبل كوينا أكلتي كفال ولا ثلاثة كفال قبنا مقربائنا الجي نجمر عالم الجي نسو بهوته اللقد عشمو أب شحن شعات ميتن 9 شوعتني صحيفوا أبزنا كاسل تعشمو ستايزنا بورلي أنا كاب شحن شعات ميتن سوسان شعات عام تمرتات حيزي أبو الدب تقابلو حرنة إترا تسليفي أبستفلا لمديات كالس لسانحكم زلقون باتائيه إذي زقربو زلقو صحف دما بتكبار كاب سساسفكو بعيني كاب درأقوه فمكرو زنقلي ناي حقي تاريخي إذا مصحف زياء قدما خطحتم زقبو أقوى أنت نبرت بستفلالي مخنيات تدناوية يا وصئ زلا قن لومي أم محتام درجان مبقعاها بأوانتاز للي أب ميدا سورة أب ميدا إطراء نكاللقو بزقات أمني موقعتين عين عورت لأصحاب اللي نذا مصحف زياء أب كاسيت مليئة بمتحبار نايكال سلو صوتي كتتصحفن كتزرقحن مبقعاد ما حابن يسمعني عميدا إطراء ثلاثة قدلاي دا أنبر بدرجة كادر زوا سعبا أطاعين بركون أبزا مصحف زياء أقريبي زلخو تاريخ ما كان مصحف راديون تلفزيون زرأقون سمعقون زنبقون زي كونس أب معالتاوي من قصقاساتي أميدا إطراء زواه للقوة حقتات كل إتراوي نزي زغربو زلخو تاريخ كأمنون قبلون زبل اقبتون يبلين جنكي نحكي بحاسوت زتك نحاسوت كأب حكي أمسيلهم ززاروبون زصحفون سلزي السأنو هزبي أما زازينون حق أنيا تاريخون مفلات كم زحقزون أي طراتريني إذا مصحف الزئة كم مصحف ملكع تداليان خد صحف اللي نبصاي تسفاي تخلزقي بزحاتتكو مسرت حنقوهاي إلو بمقبالو كم تزد اللي تلقو غيرو مدلاو خاء لباو سقاناي أما حلال فركم حاوكم قرمدهن زقرقس مأتوي تمقرأ يخون كنتات سورة إتراخ صحف زقددني بخنيات نزحلفي قسلينا سورة إترا نمقدا كاب زبل حلنا خمزي تبقسكو نعم بمتيخ حبر أفتو بتوساخي مدرخاوي عمامات حزبنا يخون ودبنا نزلو ملكاو سرعات حزبها وقنبار بقالسي ملقاسو أمو بسنيت زعاسولو ديمقراسيا وسرعات متكوو خمزخوني سلي زي رسعكو أيكم كون بزحالة تاريخ موكاس بمرمارقن نايزي قزي إزي عماماتنا درابون من صفكم زخوني أعصب دي غيزة أمن حكيو مبقوسيهم كهرموم سلزدليو علامة بزي قدس قلقلة والقصابات يخونوا قلقلة بجلاتات
نزحلفه تاريخ حرن تاوق ألسي حزب إيترا بصبوق كنا بحماق كلعل ويكا ختنكف يبلون زبلو خمزة لو الصحات أيكونن لق إلنا مس إن ملكتهم دما قاليهم بزعبا حلوف تاريخ مزراب رقمي يبلون زبل كابنس هنا زبقس منت زلوهم كخونو انكلو قاليهم قن كوني إلهم والقاون قجلاون ربحاتاتهم نمكل خال نمشفان إلهم زد صاودو تنقل كم زخوني كزنقع يبلون زحلفة تاريخ حرن تاوق ألسي حزب إيترا بزخوني يخون ملكع كغير ويكا أقو ححل ويكا نتسأليم بصعدا بتسأليم كتكا كوتو أي كأليني من يفلت انت تحلم اون نتسأليم الجسكا صعدا نختلخيو دائيو زي صعدو انبر تسأليم قلم كله صعدا انت دقا لخيخايو شعلاي ويكا حامخشتاي يزخون حلوف تاريخ رسيعكا نمساي بأوانتا زليل تاريخ تسرح فتسيمو زي كأل نقريو بخالا أزار أربعة أبناي تمالي ناي لومن تاريخ استمركوسي طرح إخا ناي صباح تاريخ تتسرح التخيل جزيئو زي حلوية ناي تاريخ صحفات بزرقح كسابت التي تلقخو أيري صحينيو زبل الحساب بزملكت أنا بمتكلا وعيني صبو غير سامع له حسابي بينكي حلافنت بزي سمعون والكسباتن بجلتاتن حلوف تاريخنا إنا ودفون إنا تمززونو انكلو جزيو أيكونن بزبل مخنيات سق نبال بقطتا يخون بتزاور من قدي نتي أب إيترا أبناي سلطان زلو ملاخي أبناي سلطان قرشا توحيتو زلو لتاريخنا نمدمساس زحلمن تصعرن زلو ملاخي من قستي حزبا وقنبار كاب مكل خال حليفو خالق ترقوم يبلون بحلاي مخنياتو دما لساتهم يصحفو نسخهم كن حلافنتاويان سلازخونكم اي تملسو لهم مبال شل زبالي بلد سلازخوني شل زبالي بلد ابرئس مخانو عشات مسيلكا درارون ودأ اللهم زبل مسلا أبوتات نزخاخر اون ايو قبننياتات بفلاي دما بقدامنا دما وجل إسياس أفوركن أبلع لحزبنا أبلعلي ودبنا انتحاعي فتصمو بدلات نمشفان نتاريخ ودبنا تمزيزو كرويو كصحفون كعلللون يوعل كمزلو زي كتات الإيترا وزيقا قالو إلي أي أمنن أنا إيه نعدخا خزمت دو عينخا يعمت كم زبهال تاريخنا بزي ملكوعو تتمديزو كعلل كله سق إلكا نسمع مرأي كاب حلافنت مسكام مهدام كاب قالسي مبقار حليفو خالق ترقوم سلزي بلو نتي حسطاتهم بحقنيانا عين مسكر تاريخ كقالعو حسطاتهم بحقنيانا عين مسكر تاريخ كقالعون كقشحون حلناي يقددني إزمنا دما نزحق زي خفولتو عبيث دلاينت اللو كابزي بمرقاس دما إيه كون تمكرو سورا إيترا نخد صحف التدرخو ناي 3 عامت ناي برتاوي تقابلو حرنت إيترا تمكرو سورا إيترا بحدا مسحف يخون بقال ساعتات كالصحف كم زي يخيل قرم ديريس لازا أمنلو أني أميداز نبر كله عامتاز تقاهدي أقدست قدايات حطتاتن تاريخا وترخبتاتن فرح تتكور مخاني نعم باباي كي أمتقو كحلف أيدلين مبقل حاجرا ونقحتي the origin of my nation constitutions كبابينا بزفتورو من صبرقات ناي مصائي هيوتنا أب موسان عبي تسعنون صلوان كم زلوو زكا حدا يكونن مبقل حاجرا ونقحتي ناي نفس وقف زيغا أبستفلالي جزين عدمن كونتاتن بوتان وزته زفلالن زمعبن سلزخوني دما نخلو سب أبحادي ناي حرار مبقسي ألو مالتون أيكونن نعاي بزملكت عدمي ودع 14 عامت نبري أما جمريا سوساتات أب كتماتات ماي حبارن نفاسيتن جندعن تقمت نبركو
ኣብ ጀራዲን ማይ ሓባር ማለት ጫት ይዝራእ ስለ ዝነበረ ኣብዘን ከተማታት እናተመላለስኩ ጫት ይነግድ ነበርኩ ብኻልእ ሸነኽ ድማ ኣብ ማይ ሓባር ናይ ጦር ሰራዊት ዓብዪ ወተሃደራዊ መደበር ስለ ዝነበረ ኣብኡ ጫት ንምሻጥ ወትሩ ይኸይድ ነበርኩ ናይዛ ከተማ እዚኣ ጦር ሰራዊት ካብ ዓዶም ካብቶም ንኻልኦት ብፆቶም ዝሓሸ ናይ መነባበሮ ኩነታት ነበሮ ምክንያቱ ከዓ ብሓደ ሸነኽ ኣብ ኮንጎ እትበሃል ኣፍሪቃዊት ሃገር ተዋጊኦም ስለ ዝተዓወቱ ብሃፀይ ሃይለ ስላሴ ናይ 1,000 ቅርሺ መቕሽሽ ክወሃቦም እንከሎ ብኻልእ ሸነኽ ድማ ካብ ህዝቢ ኮንጎ ብውልቆም ዝዘረፍዎን ዝሰረቕዎን ማዕለያ ዘይብሉ ንብረትን ስለ ዝነበሮም እዮም ጫት ካባይ ንምግዛእ ከዓ ልክዕ ከም ዕሰለ ንህቢ ይዓስሉኒ ነበሩ ካብዚ ተበጊሰ ድማ ኣንስቲ ጦር ሰራዊት ብብዝሒ ጸሊም ተኸዲነን ክበኽያን ክሓዝናን ይርኢ ነበሩ ገለገለ ሰባት ከዓ ወዲ ዓዋቴ ዝተባሃለ ሽፍታ ብወገን መታሕት ኣሎ እሞ ምስኡ ኩናት ገጢሞም ዝሞቱ እዮም ኢሎም ክዛረቡ እሰምዕ ነበርኩ ድሕሪ ውሱን ግዜያት ከዓ ናይ ሓደ መደበር ሓላፊ ዝነበረ ከበደ ዝተባሃለ ኮሎኔል ኣብ ናይ ኩናት ስለ ዝተቐተለ ናቱ ተስካር ኣብቲ መደበር ክግበር ብኣጋጣሚ ረአኹ ተስካር ኣዝዩ ዓብይን ሰፊሕን ነበረ ሽሑ እኳ ዕድመይ ወዲ 14 ኣቢሉ እምበር ሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ኣብ መታሕት ናጽነት ናይ ኤርትራ ይጋደል ከም ዝነበረ ጀብሃ እተባሃለት ውድብ ከም ዘላን ካብቲ ግዜ እቲ ኣትሒዙ ክስቆረኒ ጀሚሩ ነይሩ እዩ ግዜ ክሓልፍ ግዜ ክትካዕ ንማሕረስ ክብል ኣብ ወገን ጎቦታት ደብረ ብዜን ኣብ ዝበልኩሉ እዋን ጀብሃ ካብ ምዕራባዊ ቆላታት ኤርትራ ናብ ምዕራባዊ ቆላታት ክትቀላቀል ትጅምር ነበረ ኣብዚ ምኽንያት እዚ ከዓ እቲ በወሬ ዝሰምዖ ዝነበርኩ ብጋህዲ ብዓይነይ ክወርድ በቃዕኩ بعيني كريو بقعكو أكبابي شحن 1966 عامة مهرات ጦር ሰራዊት ካብ ከተማ ጊንዳዕ እምባትካላን ብምውፋር ንህዝቢ ክቆትሉን ክሓርዱን ኣባይቲን ዘራእቲ ከንድዱን ንብረቱ ጥሪቱ ክፅምቱ ይረአዩ ነበሩ ከም ዓሌትን ጋህሞትን ዝኣመሰላ سمرات زخنا حوس ختماتاتن كمؤون أب إدري دبربزين زركبا عند عندن قدن اتبها له حزبن بطور سراويت سلز تحاردو سلز تباتاتونو بزح نبرتن طريتن زطفاءلن عدسات كم ابنت كتقساي كالا فتم هاديمم كملطو زخالو تقماطو نايزن عدسات رياتن ون انتخونو بزي اتا اب ايدوم زنبرت بتري اب زبانوم زنبرت كدان كالق حيزون كوصوس لزي كالو عددا حمامن تميتن عرقانن كونو ازي بعيني سلزرأخو ناي حزب سكياتن عربيناوي ناي طور سراويت تقباراتن اب اأموري سريصو نحاقراو نقحاتي كاب كب مبال عبي قدي تساويتو ايو كونتات نخفئه سلزخده زما ولا قعد لنياتات وينا شعوء كاموت انت املتنا حنت معالتقن كان زي ترفعنا سلزتردأنا آني زرقوبهم قلقل سبات او وشت ختما قندع كن اتو تقددنا اب كتما قندع سرحنا يمركب صقامات نبري دحر قلق زيات قن اب حانتي عنشايتي اتسعن مكينا ايتانتو خويني تقصركو اقاطامو خوينو اذا مكينا زيها اب استفلا لي بوتاتات تنقساقس سلز نبرت اتي مسجبها ناي مرخاب عدل ايتفلينن قال ابنتات نمتقاس اكل كا بحد وغن ناب كبابي شبح قدقد شنخ دما اب كبابي فتر توق عين بمخاد مسبوزحات تقادلتي بمرخاب كم لمد وراي غيريو وسيديو نيري كما اون ابتي حايه تسريعي غبوئي مفصام جميره نيري اب سراويت حرنت تسلفي غبوئي نخفصم كاب زحسب نوح غزي خوينو ايو دحري مصنح
بقنبت شحن شعتن ميتين سوسان شعتن عمة مهرت أب سراويت حرنة إترا تنبركو إنه دما إتحسان إنكاللخو زريئون سمعون زنبركو كبابيه زفتورو أونتاوي يخون ألوتاوي سلواتات زحازلي هاقراون قحتي درخني بأكال ناب ميدا إترا نختصنبر أبقى عني تساتفوي أب ميدا إتران زنبري كونتات قنبط شحن شعتن ميتين سوسان شعتن سلساوي حادنت بقنبط شحن شعتن ميتين سوسان شعتن عمد مرت أبتحاين مسلاف قريسي مستبقسكو نابتي زعابو كلو زفلطان قبطات سنشروتاتن رباطاتن قصي بمقعز أبدبر بيزين مس بصحكو إتا بسوء تقادلاي سلومون ولا مريم اتمرح زنبرتنا يجابها بجلة رخوكو نتقادلاي سلومون كسلف كم زمصاكو مس حبركو لما تقبلني أرزيز تتقسي بوتا قدمي يخون دحري يستسلفو حدش تقادلتي بتقلع لا شو حتى بصحنا والدخيدان بخرجين تبهالي شامنا يناقن عديقو مسيئن بزيكو دنبنان كبتنان زقالي سب سلزي بلنا ودي هابوني إلن سلز لما نعات مليسو فتهم استرفنا شوعات حدشتي تسلفتي دما أب قدمئتي أب قوو ديعوت بحيرهم كأ أب ربا زاقر مبراق إيطرا وسدونا أبز بوتا أزي سلساويت حادنت ويكا واحدة ثلاثية ناي سراويت متحنطاس تقبر سلز أنحتنا أمو أبتز تعذبنا وببزحي ناي سراويت ببزحي تقربنا نصبحيتو دما ناب حلافي حامشيتو خفلي أبال جزاويت مريحنت سلساويت حادنت زنبري سوء أبراهام تولدي زنبرو فلوي بوتا بصحنا أبراهام تولدي كما ياللقوا محواتنا يلو بحر مقبالنا نسلومون ولا مريم سلمنتاي حدث تقادل تقبل كازبل تريرنا يتقاوموا قالات أزنبلو سلومون كا أنا نزيهم زأمسلو أقابز قزاهم تملسو كبلهم حلنا يايك أدلينيو سلزي تقبرو قبرو انكبل ملسلو بدحرزي أبراهام تولدينا عنا أعبيون خمل سنافتني قلنا احنا كم زي نقبلو مسقلتنا له نفسه تقدلاي محمد إبراهيم وانا صحفينا جزاوت مرحنتنا يسلو صايد حادنت أما حلال فنا محمد إبراهيم أسماتنا بحرم مزقاب نابحانتين اشتينا والتهدرا والتعليم مدبر وسدنا نأربعة معالتي زخون جزاو والتهدرا والتعليم بدحري موساد دما نابسراوي تمدبنا أنين قال آي رأسي أبقرقرا استبهالي وتاد نبري كفلي حكمنا تمدبنا ولاقوا دحيرو انت تردأنا شعوبنا بحكمنا ممدابنا وقسات اي نبرنا بخنياتو ابتي جزيئتي حسابنا نبري برت عاتقنا مس بعداو سراويت إثيوبيا متخاص دامبر اب حكمنا خونكا مقدال كم قالسو خوينو يسمعنا سلزي نبري انت خناقن ابتي حكمنا زصنحو تقادلتي كله مقدال كم زخونه سلزقلصلنا عجبنا أب كفلي حكمنا بحد وجن حموماتنا نوقعتنا مقبن ماين شاهن بمغرب مقلاين محجازن بتخلعي وجن دما ناي مرفق موقع كقلت بمتقنو سل استمهرنا أب كفل أبزك كفل مداي ون عقمنا زفقدو أقول نبركت نبرنا ها كونتات سليتي أبجبها ويكا جواسيس قداي سليتي بزملكت مجزأتاوي سرعة إثيوبيا نسورة إيترا نمسنكال انت خيلو أول نممكانو زي فتنو بالحتن زي فنقلو من يلن أنا أبزلو بركل أوان بسلاي استقبرين يسللا فتنهات أسعيبه خبصوية أبزل بزملكت زدلي دما ولا أقوى دحيرو بزعبا قداي سرية أديس سلمنتاي بمرحنس سلسايت حادنت ما يحدش تقادلتي مسلاف تطاو قبل والسينا خمس نبرت أسفيحة قلص انتخونكو مس ازي العلنا وزلنا قداي نايسليتي متأسسار سلزلو متكتتال أدلايو مخانيو من دستهاي لسلاسي بشحن شعاتة ميتن سوسان شعاتة دما
1969 ዓመተ ምህረት ኣብ ከተማ ኣስመራ ንመጀመርያ ግዜ ናይ ኤክስፖ መደብ ኣዳለወ ኩለን ብሄራት ናይ ኤርትራ ናይ ባህሊ መደባት ከዳለዋ መምርሒ ተመሓላልፈለን በዚ መሰረት ካብ ግንዳዕ ካብ 10 ክሳብ 25 ዝዕድሚኦም 20 ዝኾኑ መንእሰያት ንባህሊ ትግራይ ወኪሎም ክፃወቱ ተመረፁ ካብኣቶም ቀንዲ ፍሉጣት መንእሰያት ደቂ ግንዳዕ ከም በዓል ወዲ ክራይ ወዲ ሓጂ ዝተባሃሉ ኣብ ኤክስፖ ተሳቲፎም መንባሮም ክትጥቀስ ይከኣል መንግስቲ ኢትዮጵያ በበዓል ኣስራተ ካሳ ተስፋያንስ በርሀን ዝኣመሰሉ መጋባርያታቱ ኣቢሉ ንሰውራ ኤርትራ ንምምካን ብዙሕ ፈተናታትን ውጥናትን የካይድ እዩ ነዞም መንእሰያት እዚኣቶም ብምስጢር ብምስራዕ ናብቲ ጀብሃ ብወገን ግንዳዕ ትንቀሳቀሰሉ ዝነበረት ቦታታት ተሰሊፎም ናይ ስለላ ስራሓት ከካይዱ ኣዋፈርዎም ንጀብሃ እንተደኣ ኣፍሽልኩማ ወይ ድማ ኣገደስቲ ምስጢራት ናይ ጀብሃ እንተደኣ ኣምፂእኩምልና ምስ ተመለስኩም ናይ ገንዘብን ሽመትን ካሕሳ ኣለኩም ብዝብል ቃላት ኣስደዕዎም በዚ መብፅዓ ዝተታሊሎም ከዓ ካብ ኣስመራ ናብ ግንዳዕ ካብ ግንዳዕ ከዓ ናብ ሱሉሳዊት ሓድነት ተጓዕዙ ኣብ መንጎ እዚኦም መንእሰያት እዚኣቶም ሓደ ቀደም ኣብ ጀብሃ ተሰሊፉ ድሓር ግን ኢዱ ንፀላኢ ዝሃበ መስዑድ ዝተባሃለ ነበረ መስዑድ ንፀላኢ ኢዱ ካብ ዝሃበሉ እዋናት ንብዙሓት ናይ ጀብሃ ስሩዓት ዝረሸነን ንህዝቢ ዘበሳበሰን ባእታ እዩ ጀብሃ ድማ ንመስዑድ ንምቕታል ብዙሕ እያ ትፅዕር ነይራ ንዕኡ ንምቕታል ክልተ ፈተናታት ተኻይድ ነበረ ኣብቲ ከተማ ግንዳዕ ንምቕታሉ ብፈላይን ጀብሃ ዝተገበረ ቀዳማይ ፈተነ بقليل موقعته وصق كيلو أبتخل أي فتنة جن نعوز تحسب متكعتي قلقلي نايبار صراحة النياتات كم سلكما نسجن بدحان كم زوج تذكريو بتاريخ نايزي بقى تأذين متكعتي إذا بقى تأذي أي تفرض هنيلو إندجنا نبجوها تسلف كله كي تفرد فروض مبارو حتى زد ليو قلتاي كم زي كونين مقاتيو جبها جن من النت نايزوم من ساعات زياتهم كابوشتاوي صرحتا بحاد شنخ كاب عبدو كافيليري عمر أما حداري ويتا ديونا جندع زنبري بخالق شنخ تحبيرا نبرد نا جندع زنبري بخالق شنخ تحبيرا نبرد عبدو كافيليري عمر كا أب أسرات كاسا زرقبو حبريتا نبرد سلذي زرزر أسمات نايتهم أب ميدا إيترا توافيرهم زنبورو سليتي زحبر سند دحر مركب أب كباب حيلتاتهم من مدباتهم بمسحب أب كفلين برمرا خمزاتو تجبره نزي تجبره بمسحب ناي كفلين برمرا خمزاتو تجبره نزي قبل نزي مفتصامهم بدحر مأمانهم دما بمريح النفس لسا واحد النت ناي موت فردي تبين له بمريح النفس لسايد حد النت حدش سلفنياتات نخي تقبل دوا بلا تلوز نبرت نخنيات دما زينا يسليت قداي برزحي يركب سلز نبرئيو ابراهام تولدي سولومون ولد مريم بناتنا ناي مسلاف مخنيات بقطعه استقاوم له مخنيات اون مستيرو ازيز تقسكو مخنيات يو نيرو بخالي شنق دما ناي حدا يتعلماي وكا تدربي ناي سللا شنخ ناي سللا ترأيون أبغاني فونيري اتحادة قلصاوية زيغاية بحالاي لسورة إفراق ساع مسواتي كخفل دلوية بزبل مبصعة نخص اللفك فك قدلو حتيتو نبري مريح النفس لسايد حاد النت بقنعنا بنصخ لبن كحجز زمت غيرهم سل تردقوا تقبلوا نقالي أوارح نجابها بحر معزابو حنتي نجر كجبر كم زي خيل سلز عجبه بقومبت شحن شعات ميتون سوسان شعات عامة مرات أبجرجرا هاديمو نعم صوع نمتاو تبجسه أب من قدي مريت سلز وقحو نايم صوع كأتو أي كعلم مريح النت سلسايت حد النت مزعبا مهدام نايزي باتا زي مس سمعه قادلتون جبارون بموفر لمحازو فقايت إذا تازين محزو سمعت تواي كاب حبيب تحبي إلو زلبر بوتا ما يسميو خساتي
نابروبا مسورده ساعات 4 دحر قطري أبيلو بجبار تتحيزو مسؤول ساوي حدنا تسركبه دحر زي استخايدلو مرمراد ما سلاي مخانو تأمنه بتوساخي مستيرات زمل الله ساعات وانت رخيباتو دحيرو استرخب حبريتا دما زي قناتو قبصاو زي كونس إسرائيلاو من منبارو ترقاقسي إذا بأتا أزي أب كونغو سلاي قوينو سرح حدقنيا بأتا ينبت دحيرنا خمس سمعنايو من البات من إسرائيلاوان سوريوان أبزو قبرو ناي أسرات من اللوات نصراويان تتقوموا إلهم بمالت بجبهان من قستي سوريا كم زتركب زميليو لا وشتاوي بوليتيكا وخنوتات إترا كونتات بحفشاو الزراربا وشتاوي بوليتيكا وخنوتات سورا إترا ناي مفنجالن ناي سمرتن مسمراتن زوكل تغراچاوي دليتن صعرتاتن زسفونو يو نيرو بچبوت كا امونغو ناي حمشيت خفلي سراويت متحنفاز زدقفون زنصبون دمبتات يو نيرو مكففال نزي بمقبار وتهدراوي غباء ادوبحا زدقفن زصاررن حيلتات ወይ ከዓ መስመራት مخانون بجهدي تراعي أبتا أنا تمدي بلوز نباركو خفلي حكمنا انت دعا تملكتنا مرحتينا يتخفلي بمول أصم دك حرقيقون باسعن طرح يوم نيروم نمتقاس دا أكل الأمين محمد سعيد أبال مريحنا تزباو قنبار زلو عبد القادر إدريس لوبينت هزباو قنبار أحمد حيوتي أحمد مانتاي بحادة وقن بتخلى أي وقن مالت بشنخ قدم زنبري حكمنا كا بدك حرقيقو طرح يمرح كم زنبري معزابي كان أبتي قزيتي أبدحر إمني ويكا دحري قرب توقوز بيسكا زكايد ناشتو بجلتا وأخيباتات ببزعي يكايديو نرئس لزنبرنا بفلاي دما مريت مسي أبزبلو أوانات كم لموت قصرا خوينو مسي أبزبلو أوانات كم لمود قصرا خوينو أخيباتات مقبار يقصل نبري علامة نايزي أخيباتات زي بحمق يخون بصبق فتسيمو يقلت لنا أي نبرن ولا قوى حدشتبو مخانا بمزح يخون حبر أي قبعناني بزبل الراداء كهلو انت خالي اتي عغنو زحلفو شخشخات زكايدلو زنبري قداي ناي مفنجال دك منبار دكي منبارو كنسحتو اي كالنان نزي حشخ شخاتي زي دحيرو بشحن شعات 270 عامة مهرت مفنجال من مصرات هزباو حيجات حارنت إترا اب سدحو عيلة اتباها لبوتا اسعابه بتخال اي اوانتاوي ناي حادنتن متحنفاتن مسمر بزملكت دما ازي اتي معبل ناي ديمقراسي نقدميت قصو بموروار ناي قاتو نا مقبار وتهدراو غباء ادوب حاطرح اتكلو بزن سعبا حقطات كا كمسكر يكال قدامي اقدمو بعلة 25 ورها 10 حالي شحن 968 مستا قداميتن كالعيتن كفلتات نمرخاب بسلساويت حدنت قيمو زنبري ناي رخكب لأخ أدلاينة عزوز كوينو سلسترعي بخلن كفلتات تقبالنت رخبه كالعي قدامي تخفلي بعلت كلته ورح 4 شحن 968 ناسا كفلاو قبائي بمقبر مسكال عي تخفلن سلساويت حدنتن اتراخب شماقلي كقوم موسانان نزو وساني ازي اب قبرين نختوعلو مجمرا سالساي قال اي تخفلي اون بعلت 10 سلسته ورها حمشته شحن 968 ناتا كفلاو قبائي بمقبر بس قدامي تخفلن سلسايت حدنتن اتراخب شماقلي كقوم موسانان بتكبر مجمران بس هلا ازي صعرتات زدما قبائي ادوبحا ابعلت 10 ورح شمونته كاب 10 25 10 معلت مالتي 10 5 معلتي
ካብ ዕለት 10/25 ወርሒ 8 1969 ተኻየደ ገለ ካብቲ ውሳኔታት ጉባኤ ኣዶብሓ ድማ ከምዚ ዝስዕብ ነበረ ቀዳማይ ንሰራዊት ሓርነት እትመርሕ 38 ኣባላት ዘለውዋ ጠቕላላ መሪሕነት ኣቆመ ካልኣይ ላዕለዋይ ባይቶ ክሳዕ ቀዳማይ ሃገራዊ ጉባኤ ዝግበር ካብ ስልጣኖም ጠጠው ወይ ከዓ ተጀኒቦም ኢሎም ክጸንሑ ሓለፍቲ ክፍልታት ምክትላቶም ከዓ ካብ ስልጣኖም ኣውረድዎም ሳልሳይ ድሕሪ ሓደ ዓመት ጠቕላላ ሃገራዊ ጉባኤ ክግበር ወሰነ ነዚ እተዳልዎ ሰነዳይ ሽማግለ ድማ ኣቆመ ራብዓይ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ እተፈጸመ ጌጋታት እተጸንዕ ብ18 ዝኣበለታ ዝቆመት ሽማግለ እውን መረፀ ሓምሻይ ብዘይካ ብፍቃድ ወይ ከዓ ሓላፍነት ናይ ጠቕላላ መሪሕነት ዝኾነ ባእታ ይኹን ጉጅለ ብስም ውድብ ዕላዊ ኣዋጅ ንኸውፅእ መሰል ከም ዘይብሉ እውን ነፀረ ሻድሻይ ንብረት ውድብ እትጥርንፍ ሽማግለ ኣቆመ ስለዚ ብዛዕባ ታሪኻዊ ውሳናት ጉባኤ ኣዶብሓ ካብ ዓቕሙ ፖለቲካዊ ትንተናን ከይኣተኹ ውሳኔታት ብሓደ ወገን ነቲ ናይ ህዝብን ሰውራን ሓድነትን ዲሞክራሲያዊ መስርሕን ዘገደስ ናይ ለውጢ ሓይሊ ቃልስታቱን ሽትኡን ከም ዝሃርመ ዘበስር ክኸውን እንከሎ ነቶም ኣድሓርሓርትን ወገናውያን ሃይማኖታውያን ናይ ስልጣን ህርፋን ግን መዓንጠኦም ብምዝራቅ ኣብ ናይ ምፍንጫል ምሕካልን መርገጻትን ኣቕዋማትን ከም ዝሸለኹ ገይርዎም እዩ ጉባኤ ኣዶብሓ بعلت 25 ወርሒ 8 1969 بعود ድሕሪ ምዝዛሙ ጠቕላላ መሪሕነት القيادة العامة بسراويت حربنت ككب بوتو بمصواع نمتحنفات جمرت الطهران اوروتان بمتحنفات دحر مكيات نحنان كالوت بصرفو تقادلتين اب سبر تصوعنا ابروبا سبر كلهم ابالات طقلالا مرحنت مسيوم نبرو مخنيات كا مرحنت مخنيات كا سدرابيت ابال طقلالا مرحنت زنبري سوء تقادلاي جعفر جابر ناي ودم تسكار اب كبابي حال يقبر سلازنبرو نخلهم ابالات طقلالا مرحنت تصويعهم سلازنبرو ايو اساس افورقون تسافافي ينيرو اتوما بجزا حمشته كا افورقون تسافافي ينيرو اتوم ابجزا حمشته ويكا شدشته زخونو خافتي حريدهم مخنيات كا بحال شنخ بخالق شنخ دما بركت زبلو حزبي تعدي مسل زنبره ايو سلازي ابز بوتازي نخلت معالتات صنحنا ابز تتقس بوتا ناب كباب الجنجرين بيان ناب تبهلي بوتا بمقعاز طغلالا مرحنة ابو 24 ساعات وسد اخيبا اكادت اتا اخيبا بمرحنة استفلالي مدبات نمحنصات زملكت نبري بدحرزي مبزحتهم ابالات طغلالا مرحنة ناب وقن حال قصهم تنقصاقصو حا دك سلفنات انتن سرية عديسن حيلي عديس عربا اقدم عديلي 5 تنكفكو امونغو سوء ابراهام تولدن امونغو سوء سلومون ولد مريمن بزعباناتنا يخون نايكالوت حدث سلفنياتات مقبال زملكت زي مسمع كم زنبرة تقيسنيري نزو قلدايزي امونغو خلت تسابات زلو زي مسمع طرح كيركا موساد زي كونس بحقاو عينن بمتكلا ومرقصن زلو ترقم مرد اونا قداسي وبحلاي بخال عزار اربع ازو قلدايزي مستي دحيروز ترعي مفنجالات متأسسار زنوبورو قلدايو سلومون ولد مريم نعنا ناب سلسايت حدنت مالت ناب ابراهام تولي دحري مسركاب ناب علا ماي حبار نفاسيت ناتا ملالسي حدثتي سلفنياتات مقبال قصلي بفلاي كا نتوم عبادي سابا زموصوز نبورو لحيرهم بسرية عديس زبل سمز تفلتو اب افلبا انا تقبلي اب سلد يؤكبهم نبري سلومون نزل عمام زي مس تخلى هايمانوت زبهال
ካብ ኣስመራ ንኣዲስ ኣበባ ዝመላለስ ዝነበረ ኣውቶቡስ ሰታዮ ኣውቲስታ ዝነበረ ሕጂ ኣብ ሽዊድን ዝርከብ ብምትሕባር እዩ ዘካይዶ ዝነበረ ሰሎሙን ብትግሃቱን ብተወፋይነቱን ናይ ብሓቂ ብርቱዕ ተጋዳላይ እዩ ነይሩ ስለዚ ከዓ ጀብሃ ኣብ ሳልሰይቲ ክፍሊ እንከሎ ህዝቢ ንምንቅሓን ንምስራዕን ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝለኣኸቶ በዚ ከዓ እዩ ብሓፈሽኡ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝነበረ ኤርትራዊ ብፍላይ ከዓ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ዝነበሩ ኤርትራውያን ተማሃሮ ናይ ምስራዕ ዕድል ዝረኸበ ሰሎሙን ክንደቲ ብብርቱዕ ተቃላሳይ ዝፍለጥ ዝነበረ ብማዕሪኡ ዝኾነ ተንኮል እውን ይልለ ነይሩ እዩ ብሓፂሩ ሓደ ካብቶም ኣለዉ ዝበሃሉ ብተንኮል ዝተበልዑ ተጋዳላይ እዩ ነይሩ ምስ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ዝነበሮ ዝምድና ድማ ሓደ ካብቶም ጭል ዝበሉ ኮራኽሩ እዩ ነይሩ ናይ ምፍንጫል መደባት ስለ ዝነበሮም ከዓ እዮም ነዚ ክፍሊ እዚ ከም ቁሙጥ ሓይሎም ክቆፅርዎ ብሃይማኖታዊ ፅግዕ ከላልይዎ ዝፍትኑ ዝነበሩ ቁጥር ተንኮል ናይ ሰሎሙን ወልደ ማርያም ክሳብ ብፆቱ ንፀላኢ ኣሕሊፉ መሃብ ዝበፅሕ ስለ ዝነበረ እዩ ኣብዚ ንገለ ካብ እከይ ተግባራቱ ክኸሽሖ ሕልና የገድድን ሰሎሙን ወልደ ማርያም ናይ እታ ናይ ስሉሳዊት ሓድነት ናይ ኣስመራን ከባቢኣን ዝነበረ ናይ ፊዳይን ጉጅለ ናይ ገንዘብ ምውፃዕ ሓላፊ ስውእ ኣረፋይነ ድማ ናይ ወተሃደራዊ ስርሒታት ሓላፊ ኮይኖም ብሓባር ይሰርሑ ነበሩ ሰሎሙን ኣብ ከተማታት ካብ ዝነበሩ ሃብታማት ኤርትራውያን ተጋደልቲ ብምልኣኽ ገንዘብ ክእክብ እንከሎ ኣረፋይነ ድማ ኣብ ልዕሊ ናይ ኢትዮጵያ ናይቲ ስለላ ኣካላት ናይ ሞት ስጉምቲ ይወስድ ነበረ ኣብቲ ግዜ እቲ ብዛዕባ ምፍንጫላት ብዝምልከት ኣብ መንጎ ሰሎሙንን ኣረፋይነን ዘይምስማዕ ስለ ዝነበረ ንኣረፋይነ ምስ ሸሞንተ ብፆቱ ብፀላኢ ከም ዝቅተል ገበረ ኣብ ከባቢ ድርፎ ኣብ ዝነበረሉ እዋን ናይ ኮማንዲስ ሓይልታት መፂኦም እሞ ሰሎሙን ኣቀዲሙ ስለ ዝረኣዮም ንብፆቱ ከይሓበረ ወይ ድማ ከይተኮሰ ተክሶ ከይከፈተ ንነብሱ ንምድሓን ናብ ወገን ጉልዒ ገፁ ሃተፈ እቶም ዝተረፉ ብኮማንዲስ ተኸቢቦም ኢዶም ክህቡ ተሓተቱ እቶም ተጋደልቲ ግን ብጅግንነት ድሕርዚ ሰሎሙን ናይዞም ተጋደልቲ ኣሰዋውኣ ክገልፅ ተሓቲቱ ኣረፋይነ ንኮማንዲስ ተሓቢኡ ክሕልፎም ክፍትን እንከሎ ሓደ በለስ ዝኣሪ ዝነበረ ሰብኣይ ስለ ዝሓሰበሎም ተኽሲ ተኸፊቱ ኩሎም ድማ ኣብኣ ኣሰዊእዎም ዝብል ፀብፃብ ሕፍር ከይበለውን ኣቀረበ ጉባኤ ኣዶብሓ ድሕሪ ምዝዛሙ መብዛሕትኦም ተጋደልቲ ድሕሪ ፍርቂ እያ ዘላ ማለት እዩ 16 ተኣሽም በፂሕና ኣለና ኦኬ قتل اوكي ጉባኤ ኣዶብሓ ድሕሪ ምዝዛሙ መብዛሕትኦም ተጋደልቲ ድሕሪ ምትሕንፋፆም ብጠቕላላ መሪሕነት ናይቶም ኣብ ሰለት ተኣኪቦም ዝነበሩ ሓደሽቲ ተጋደልቲ ወረ ስለ ዝሰምዐት ንተጋዳላይ ሰሎሙን ወልደ ማርያም ሰለስተ ተኸታተልቲ ደብዳቤታት ለኣኸትሉ ትሕዝቶ ናይቲ ደብዳቤታት ድማ ብመሰረት ውሳኔ ጉባኤ ኣዶብሓ ጠቕላላ መሪሕነት ንምትሕንፋፆም ዝፅውዕ ነበረ ይኹን እምበር ሰሎሙን ናይ ስቕ ወይ ከዓ ናይ ዘይምምላስ መርገፅ ወሰደ ብድሕሪዚ ጠቕላላ መሪሕነት ተጋደልቲ ብምልኣኽ ኣሲራ ኣንፀአቶ ንስሪ ኣዲስ ብዝምልከት ከዓ ናብ ከባቢ ከረን ሓልሓል ኣስማጥ መርየት ማርያ ፀላም ብምምፃእ ጊዜያዊ መደባት ገበረትሎም ንተጋዳላይ ሰረቐ ባህታ ናይቲ ሓይሊ ሓላፊ ካልኦት ናይ ወተሃደራዊ ክእለት ዘለዎም መምህራን መደበትሎም ሰረቐ ባህታ ክሳብ ሕጂ ኣብ ውድቡ ፀኒዑ ዝቃለስ ዘሎ እሙን ሃገራዊ እዩ ድሕሪ ወተሃደራዊ ትምህርቶም ምዝዛሞም ልክዕ ከም እቲ ንኩሉ ሰራዊት ናይ ምትሕንፋፅ ስጉምቲ ንኸካይዱ ጠቕላላ መሪሕነት ክትሓናፈፁ መታን ናብ ማይ ሽዋ ዝተባሃለ ኣብ ከባቢ ሓጋዝን ዓደርደን ዝርከብ ቦታ ፀዋዓቶም خلاص ኣብዚኣ ተኣኽለና እያ
إذا خمس خوينو 16 ገጽ ኢና አንቢብና ዘለና እታ መጽሐፍ ዛነንብባ ዘለና صنحሞ مشتن ገጽ ያ ስለዚ ዳርጋ ፍርቃ አንቢብና ያለና ፍርቃ ድማ ኣብዚ መጽ ዘሎ ሰሞን ካብ ገጽ 16 ክንጅምራ ኢና እዚያ ወደ ሓንኩም ኣብዚ መጽሎ ሰሙን በሰላም ይረኽበን